ما نظنش بان غادي نجيب نصير باش يعطيني حلول الكارديرون باش انني نشوف une équipe performante وعاطياني الاداء. وشنو غيكون؟ شوف، الا كان مثلا المصلحة على انه يجي نصير، كنتي في ال début de saison ولا في ال début ديال ملي درتي التعاقد مع المدرب الجديد، تما غتحط معاه نصير وغتحدد له المهام ديالو. انت مساعد ديال المدرب كل ما هو تقني، وبغينا منك الامر اللي كنهضروا عليه دابا ديال انه المسيرين كذا، بغيناك تكون واحد حلقة تواصل مع هاد النوعية اللاعبين، مع كذا مع كذا، باش تذوب لينا واحد المجموعة ديال الامور اللي ربما كنشوفوك نصير قادر على انه يدير هاد le rôle. كارديرون واش هو اللي جاب نصير ولا المكتب المسير هو اللي جاب نصير؟ normalement انا مشاو لي شي الكلمات اللي كنت باغي نعبر عليها، لان دخلت في جوج ديال المواضيع، وبالتالي تكلم على الاختيار. حنا تكلمنا، قلتي ولا ودي راه ماشي غنجيبو باش يعطيه الافكار ولا باش يبدل الافكار، لكن انا تنقول باللي كان خطا من مكتب الوداد في ال départ بان حيدتي المدرب اللي دار la préparation، كان معك من ذاك العام، وجبتي واحد قلت لي هاك الفرقة بال staff ديالك، هو ما عارف حتى حاجة على الفريق. ها هو واحد الخلل، وربما هذا هو اللي كنت مشاو ليا les pédales فيه. ما تقولش لي فرقه بحجم الوداد ومني غادي نجي وندير changement. كما علاش قلت انا بالضبط راه نصير ما غيعطينيش الحلول التقنيه، لان نصير ما عندوش بحال قلتي ال référence، اشنو كان كيدار في الوداد الرياضي. تداريب. في الوقيته شكون normalement اللي خصو يكون؟ النقاش. لا، ماشي النقاش وماشي الوراد، هذا مدير كلهم رياضي. staff ديال مدير رياضي. انت un club عندك un directeur technique، كنظن بانه راه من الناس اللي كانت عندهم مثلا الكلمة ولا يكون عندهم ال pourcentage مهم اليد في باش الاختيار يجي كارتيرون. الاختيار ديال المدرب. نقولوا في الاختيار، ما نقولوش هو اللي جابه، ولكن نقولوا في الاختيار، لان كانوا بعض الاسماء مطروحه، واكيد على انه من الناس اللي والا ما عندكش انت الارشيف اللي المدرب اللي غيجي، غنعطيك انا اللي غنعطيك اشنو واقع. انا هو المدير الرياضي، انا غنعطيك وغنقول لك voilà l'équipe راه لعبات بهذا le système خمسة المباريات، ولعبت بهذا le système كذا، وها راه l'animation اللي كنا كنديرو، وها les failles اللي لقينا، وها شنو ماركينا وشنو ماركينا وشنو درنا وشنو درنا، plus ال data اللي عندك. ربما بان بسرعة ممكن على انك تاخذ، لانك راك جايب un staff اللي فيه خمسة د الناس اللي هما بين قوسين كتقولوا لينا انتم professionnels. خاص هذا المشكل ما يكونش. اللي كيبقى هو الدور ديال واحد ديال un joueur اللي هو ancien وعنده بعض المقومات على انه يكون حتى هو في القيادة بالدور ديال المساعد مدرب، ويكون وسط المجموعة باش يسهل ليا المأموريه والعلاقة ما بين مدرب ولاعبين، ما بين مدرب و les dirigeants، ما بين مدرب، ما بين اللعابه فيما بعضياتهم. وكنظن هذا هو اللي الدور اللي جا عليه نصير حاليا.